السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وخاب من تمسك بكم أمنا من لجأ إليكم فيا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز فوزا عظيما لقد عاد حزني والبكاء وتألمي مذ أبصرت عيني هلال محرمي ثم انثنيت إلى الهلال مخاطبا والدمع مني قد جرى كالعندم شنقول إلى الهلال هذه الليلة بك يا هلال عدد جيوش أمية ولآل أحمد أهرقت أزكى دمي بك يا هلال هوى ابن بنت محمد تركتهم شر عصابة لم ترحمي والرأس شيل على قناة بينهم يتلو الكتاب بآي ذكر محكم يتلو الكتاب كأنما هو سالم سالم رأس إمامك لكنه بأبي وبي لم يسلم هذه الليلة ليلة الجمعة هنيئا لكم ليلة الجمعة وحادي محرم سيدي يا صاحب الزمان أنت بيننا سيدي المعذرة إلى الله وإليك الصار يتلو الكتاب كأنما هو سالم لكنه بأبي وبي لم يسلم قد حزه شمر عن الجسم الذي قد حزه شمر عن الجسم الذي قدما نشا في حجر طه الأكرم أصحاب الغيرة أصحاب الحمية هذا اللي يؤذي أهل البيت إذا يذكرونها بك يا هلال بيوت أحمد أحرقت يعني ماء الهوالي ولا محامي بك يا هلال بيوت أحمد أحرقت
وبقين ربات الخدور بلا حمي. نحن نترقب هذه الليلة كل سنة من عام إلى عام نترقب هذه الليلة إنواس النبي وآله، لكن هذه الليلة هذا الهلال إذا زينب شافته بالسماء شو تسوي؟ شو تقول إلى شهر عاشور يا ابن أمي يذوب قلبي هلالا يذكرني بمصاب اللي انعوت نعمت عيني من أهوالا. أعايل لو أقول هلال لو هذا القمر مخسوق واتذكر أقمار اللي انخسفت في أرض لطفه انخسفت كلها في ساعة ومن غابت صرت ما أشوف ما أشوف إلا ضيم وآه من هالزمن وأحوال. يلا هلال الحزن من هالليت عام الحادي وستين وغابت عنك بدوري وصارت ما تشوف لنصب ما تمي هلال وتزفر على الطيبين وأبكي على اللي ظل من فوق غبره وما أحد شال. أشوفك من حني هلال واذكر مهجة الزهرة. هذا الهلال متقوس ها؟ اسمع زينب شو تقول. تقول أشوفك من حني هلال واذكر مهجة الزهرة يوم اللي على العباس وقف من حني ظهرة ويوم احنا للمثلث بشلعة وطاح بالغبرة يتلوح بيتلوح بيضمي ويتعفر على الرمال. بعد يا مولا إذا سمح محمد يخرج من داره ينظر إلى السماء ودموعه جارية حاسر الرأس حافي القدمين يجلس على باب داره يطالع هلال المحرم. شي يقول محمد؟ يقول عاشور هالهلال عاشور هالهلال هلت دموع محمد من شاف هال. قولون حل محرم واقبل لنا بحزان أنا حزني على سلطان شالوا مشاب شبان قاصد أراضي الغربة وأوحش على نوطان وبقيت حين بداري عاشور هال. قالوا إليه تسلى قالهم وين السلوى أسلي وأخويا منطرد عن دار جد أقوم مدري الصابة من العدا وبيه الزمان السوى
شال بحريمه واخوته حتى رضي عاشا. ولكن الامر لله لا حول. حتى اعطيك شاهد صفحات كربلاء لما هوى الحسين على البوضة واجوا الى بني اميه هذا يضربه بالسيف على وجهه وهذا الرمح في بطنه هكذا تقول الرواية. الإمام الحسين صار طعمة إلى السيوف وهو ينادي واجد بهاللحظات زينب وصلت عند الجسد. صور وياي أخت وشوف أخوها على هالحالة. حانت التفاتة من زينب هذا شاهدنا وإذا بعمر بن سعد لعنة الله عليه. عمر بن سعد عند الجسد قاعد يطالع بني أمية كيف يهشمون ويبضعون الإمام الحسين. قالت أي عمر أيذبح ابن رسول الله وريحانته وأنت تنظر؟ فأشاح بنظره وهو يبكي بين قوسين. فادت البكاء فادت الدمعة. لكن أنت يا مؤمن غير هنيئا لك تجمع دمعتين في آن واحد. دمعة حرقة في القلب على إمامك الحسين ودمعة حرقة في القلب خوفا وخشية من الله تبارك وتعالى. وهذا المطلوب. ومنه ينسى الإمام الحسين؟ أنت شايف جيتك إلى هالمأتم المبارك مو من الليلة بعد. ركبتون اللافتات السود وبيوتنا اتشحت حتى بيوتنا اتشحت بالسواد. من هو يقدر ما يبكي على الإمام الحسين؟ تمر تشوف الأعلام السود ترفرف ينكسر قلبك وترخي راسك إلى الأرض وانت تقول بقلبك وا حسينا. تشرب ماي هذه الأيام إلى القلب تقول ما تقول السلام عليك يا أبا عبد الله. وتبكي ليل ونهار بمآتم بمواكب على إمامك الحسين هذا مطلوب. وكل ما بكى واحد وخلص المجلس هالمبارك يجون إلى بعضكم البعض السلمون بالعزة مأجور. عظم الله أجرك. القائمين على الماتم يشوفهم يدورون على المعزين ياخذون بخواطرهم وياخذون بحوائجهم. لكن اسالكم زينب يوم صاحت وحسينا واحد قال لها ماجوره؟ سكينة تقول اذا دمعت عين وعين علويه جاء لها الطغاة بأصب السياط ذهب المانعون عنك فقومي فاخلع العز والبسين إذلالا أنت مسبية على كل حال. يا الله وين ما وصلت دمعتنا وصيحتنا ما توصل إلى صيحة زينب. خليني أمهد إليك المصيبة بظلمة هالليلة ولما هالهلال المحرم على زينب. وين راحت زينب؟ خليني أخذك وياي مع هالتصور. إجت زينب إلى حجرة الإمام الحسين ودخلتها وأغلقت عليها الباب وقامت تتصور أيامها ويا الإمام الحسين. تقل يا ابن أمي بسواد الليل من أقعد بوسط الدار. بهونك أنا وياك تمر أيامنا الحلوة واذكر يوم كنا صغار بين أمنا البتولة وبين أبونا حدر. راحت أيامك يا زينب راح عمرك يا زينب من واحد إلى واحد مسرورين ذاك اليوم.
اش ما انسى تذكرني دارك خويا هصبان انا وياك يا الغالي واخونا المجتبى ويانا على وسادة ننام الليل الله يا زينة على وسادة ننام الليل وانا وياك فرحانة ومن يجبل صبح باكر نقضي بالسرور انه شبينا سوا يا حسين على المرة وعلى الحلوة ومثل خوتنا ما صارت على طول الزمن خوة جنت عن كل هل الماضين وعن انوارهم سلوى اشاهد بيك وجه امي وابويا ووالد الجد. يلا اسمع هذا الشطر. ها زينة بتقول وين انساك ابو علي كان تريدني انسى وبطل نحونيني خذ ذكراك من قلبي وخذ صورتك من عيني ايام اللي كنت وياك اناغيك وتلاغيني وانا انسى ابو علي. هذه زينب. ها هذه الليله زينب هكذا لكن الاعظم من زينب من صاحبه المصيبه أم الحسن والحسين كأني بها في هذه الليلة من ماتم إلى ماتم وكل ما سمعت صرخة ماتم وحسينات نادي وولدا هل عليكم محرم اسمع الزهرة إذا هل الهلال شي تقول هل الهلال محرم واحنا نلوح بالحسرة هذه حالة الشيعة عجل وش حالة الزهرة تنسى وكزة المسمار وتنسى الضليع المهشم وتجمع الصبا للراس ويجري من صدرها الدم تونون ام حسن وحسين وتقعد وسطة الماتم حزينة لابسة السواد تبكي وعينها حمرة بعد انتن اخوات المؤمنات هذا الكلام لكم لو يكشف الغطاء كان تشوفون فاطمة بينكم محني الضلع وتصيح وبخدها الدمع منثور ومن واحد إلى واحد في وسط المصيبة تدور تصيح بصوت يا شيعة عذبني شهر مصاب حسين نساني كسر الضلع والعصرة والله تدور بوسطة الماتم وتلطم راسها بليدين ومثل أم الفصيل تحوم وتوصي والدمع بالعين يا شيع حين تشرب ماي لا تنسى الشهيد حسين إمامك من ذبح عطشان ومن الجبد متفطرة تقول ابكي وبكي يا شيعي وانا وياك وين بالوقت ولا تبخل على صدرك تلطم والدمع كسر فدول صدر ابو السجاد ذاك اللي انطحن بالخ
قبال عيال ويتامى هاجت ورضضت صدره وحسينا وإماما. سيدي يا مولاي يا صاحب الزمان، هذه ليلة الجمعة وباكر عدنا وإياك ندب المعذرة إلى الله وإليك على هذا الشطر، وإن كان هذا يوم حادي لكن اسمعني بلسان حال الزهراء. تقل لي يا شيعي وين صيحاتك وين دمعك الهمال، ساكت وانت تذر حسين اعتلى صدر الشمر. يا شيعي وين صيحاتك وين دمعك الهمال، ساكت وانت تذر حسين اعتلى صدر الشمر، وبسيفه قطع نحره وراس على الرماح انشال، وظل جثمه 3 أيام مرمي وعار بالغبرة. وإماما وحسينا بعد اش عندك مولاتي يا زهرة، تقولني الوالدة يا حسين يا ابني يا ري الذباحك ذبحني واسيني بابني يلتحبني، أنا الوالدة والجسد نحلال أدور عزبني وين ما شايانا ولي على ابن الموت عطشايان، وجالت عليه الخيل ميدان وجالت عليه الخيل هي الميدان.